فيديو حصري اليوم هز ولاية قسنطينة، وين ظهر فيه هاد الشخص متنقب لابس جلباب كيما راكم تشوفوا امامكم وهارب قابض الطريق. الله اعلم النية تاعه شكانت، المهم مادام هارب النية تاعه كانت تاع شر. لذا خوتي خذوا حذركم، شوفوا الفيديو وسمعوا مليح شا قال هذا المواطن. عسوا ولادكم، الامر اليوم صار خطير جدا جدا. هذا الفيديو شفناه البارح متداول في ولاية قسنطينة، على ما اعتقد ولاية قسنطينة. هذا الانسان تشبه، لبس النقاب وتشبه بامرأة، في نهاية المطاف اكتشفوه الناس وصوروه كما راكم تشوفوا. هذا مادام لبس كيما هكذا، واش هي نيته؟ نيته الخير؟ لا لا، مش الخير. نيته مثلا يخطف في الاطفال، نيته انه يسرق، نيته انه يدير حاجة يعني مش مليحة. لذلك حذاري ثم حذاري، الناس اللي عندهم ولادهم صغار، اتولهوا اتولهوا، رانا في زمن صعيب بزاف، والسلطات وحدها مستحيل راح يقدروا يوعيوكم كامل. لذلك احنا من هذا المنبر واجبنا اننا نوجه لكم رسالة ونقول لكم اتولهوا وعسوا ولادكم، حذاري ثم حذاري، واللي فيها الخير ربي يجيبها ان شاء الله. المهم خوتي، حذاري ثم حذاري، الاوضاع ما راهاش تعجب هاد الايام، خاصة في ولاية قسنطينة. الفيديو هذا كان للتوعية، نتمنى تاخذوه بعين الاعتبار، ونتمنى من امن ولاية قسنطينة يقوم بالواجب تاعه تجاه هاد العصابة.